السلام عليكم المتتبعين، نهار جديد وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الغداء والعشاء، ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. اليوم البطاطا في البطاطا، البطاطا الغداء، البطاطا العشاء. تبعوا معايا وغادي تشوفوا الفيديو فيه داكشي رائع وزوين اللي بغى يدير هكا وصفه خفيفة يعني للغداء ولا للعشاء. يعني شنو نقول لكم، كتجي ساهله وكتجي شي حاجة بسيطة وزوينه. ودابا وقت البطاطا يعني نستغلوها في الوصفات ونستغلوها بزاف د الحوايج، وهي راه هي اللي اكثرية كيبغيوها الوليدات على البطاطا. اي حاجة درتيها تيقول لك البطاطا البطاطا البطاطا. اللهم نعطيهم دابا البطاطا ملي كتكون وقت البطاطا. تبعوا معايا المقادير والمراحل ديال الفيديو كامل ان شاء الله ديال الوصفات بجوج. ان شاء الله اليوم غنشارك معكم جوج وصفات، واختاروا اللي عجبتكم، هما بجوج زوينين واللي عجبتكم ديروها. عندي هنايا جناوح ديال الدجاج، القياس كل واحد كيدير على قد القياس ديال افراد العائلة ديالو. المهم انا درت القياس ديالي اللي كندير. درت هنايا فيها المهم مغسولين منشفين ناضين، درت شوية البزار، شوية سكينجبير، شوية الخرقوم د العرق. المهم غندير سميتو شوية ديال برونزيه غير ديال الدجاج هكا. المهم غير شوية شوية. غندير عندي الزعتر وزعيتره، عندي زعيتره وعندي ازير، زعيتره وازير، وعندي واحد الضامه ديال الزعفران. هما هادو زعيتره وازير، كنسمهم انايا بهاد الاعشاب. كيجيو في الصراحة تيجيو رائعين وتيجيو غزالين. عندي هنايا هاد شوية السمن، وعندي حامضه ماشي مسيره ولكن كانت عندي جامدة، ومن جبتها حيدت لها داك اللب ديالها والماء ديالها صافي. والتحميره، التحميره ضروري كنديرها. والملحه ما تنديرش الملحة. عندي ضامه الزعفران فيها الملحة، عندي السمن فيه الملحة، ما كنديرش الملحة نهائيا، وكيجي بنين وكيجي غزال. هنايا هادو كنشرملهم هكايا، كنحطهم على الجنب هكا يتشرملوا. الا عندكم الوقت ديروهم بالليل ولا غد ليه هكايا، ديروهم مشرملين وتبقاو زوينين وتيشربوا داك اللذة ديال السمان وديال الاعشاب، كيجيو غزالين. ما عندكمش ديروا. المهم انايا درتهم داغي، ما تعطلتش عليهم في الصراحة. غادا ندير الغدا صافي درتهم. عندي البطاطا وعندي البصله والدجاج صافي، هادشي اللي عندي. عندي واحد البصله هكايا شلطتها عشوائي هكايا مشنفه، ايوا صافي درتها هكايا في القاع ديال ال moule. المهم نتوما في اي حاجة ديروها، في طاوه، moule، اي حاجة اللي عجبكم اللي عندكم موفر ديروها فيه. كنشد البطاطا دواور هكايا كنستفها خضرة صافي، كنستفها هكايا الطريقة اللي تستوى اللي بغيتو. انا استفتها هكايا باش كتجي حتى المنيضر ديالها كيجي زوين، وملي كطيب هكايا كتجي زوينة. شنو نقول لكم، كتجي غزاله غزاله غزاله، كتجي مفنه. عندكم خيزو ديروه من التحت، ما ديروش في الصراحة غير مطيشه، مطيشه كتطلق الماء وتقدر تفيض ليكم، ما ديروش. حيت انا مجربتها بسميتو بمطيشه، واخا ما درتش الماء فاضت ليا من الجناب، يعني تلقات داك المويه ديالها وفاضت ليا. انا هادي ما كنديرش فيها الماء صافي. عليك البصله كتطلق داك اليدام والزويته صافي، وكطيب البطاطا داغي مع البطاطا البيضاء، راه عارفين كطيب داغي بالزربه. جني واحد الدجاجة تيكونوا عوجهيا داغي تيطيبوا، وكنغطيها داك الغطا اللي كنغطيها تيرد عليها الصهد وداغي كطيب. ونتمنى ان شاء الله هاد الوصفات اللي غادي نشارك معكم اليوم يعجبوكم. وكنشكر الحباب ديالي كاملين اللي كيخليو لي التعاليق، كنقول لكم شكرا شكرا، جزاكم الله خير، رجع ربي يحفظكم ومبروك عواشركم، رجعكم تعيدوا بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي. وهنايا هكايا المهم كنكمل معكم الوصفة. المهم اللي عجباتو وجربها يخليها لي في التعاليق. كنشكر المتتبعين اللي جربوا الوصفات ديالي ورجعوا كتبوها لي في التعاليق، كنقول لكم شكرا شكرا، جزاكم الله خيرا. راه الحاجة اللي كنديرها لوليداتي راه كنشاركها معكم، راه ماشي تندير شي حاجة تخبيه، اللي كنديرها لولادي وكناكلها انا ولادي كنشاركها مع الحباب ديالي. ونتمنى ان شاء الله وصفاتي يعجبوكم وديروا لي ال partage وتشاركوا مع الحباب ومع الاصدقاء ديالكم. صافي هنايا كنجيب هكا ملي كنكمل ديك البطيطه اللي عندي، كنجيب دوك الجنيوحات ديال الدجاج وكنستفهم هكايا الوسط. المهم انا على القياس اللي عندي درته، وكل واحد على قياسه. المهم انا درت داكشي غيطلق البنه ويجي زوين وصافي. واخا هو الدجاج هكايا من تيكون طايب يعني محمر ولا شي حاجة كيتجمع شوية، ولكن معليش. المهم انا درت على حسابنا وصافي، يعني ما عنديش شي حد زعما زايد ولا شي حاجة، على حساب وليداتي انا وليداتي صافي، يعني كافينا صافي. كندير شوية الزيت هكايا من الفوق، ما كندير والو، ما كنرش حتى شي حاجة صافي. كنجيب داك ورق الزبدة او ورق الشمع كنديرهم هكايا من الفوق، وكندير الالومنيوم فوق منهم. انا عندي هاد الوراق هذا غير بحال هكايا مول الدار جاب كرواسه ولا جاب شي حاجة فيهم، كنشد دوك الكواغط هكايا تنخبيهم نديرهم هكايا الوصفات هكايا تنستعملهم، يعني كنستغلهم ما كنلوحهمش صافي. كندير هذاك الالومنيوم من الفوق صافي. كندخلها الفران. الفران كيكون في الصراحة سخون. انا فاش بديت فيها بديت نشرمل الدجاج درت الفران سخن، وعاد حيدت منه نيت الخبز، طيبت الخبز حيدته صافي وخليته سخن. هنايا هانتوما هي طابت، شفتوا كيفاش كتجي. شديت واحد الراس ديال الثومه، راس ديال الثومه غسلته مزيان مع وليداتي انا كيبغيو ليا الثومه، غسلته مزيان ودرته هنايا في هاد الالومنيوم حيت هو بقشرته، يعني داك الراس ديال الثومه هانتوما بالقشره ديالو بكلشي ليه. انا علويته هنايا ودرته يطيب في الطاوه هكايا في الجنب، راه كيولي زبدة زبدة كيولي. انا غنوريها لكم تتولي ديك الثومه زبدة. انا بصراحة ولادي كيبغيو لي الثومه، واخا نديرها في الماكلة واخا نديرها هكاك بقشورها يعني ويبزطوها قدامهم. وهنايا هكا شوية dessert، شوية البطيخ وشوية المشماش وصافي، والخبز تاع الدار. يعني هذه هي الغديوه ديالي شاركتها معكم يا الحباب ديالي، نتمنى ان شاء الله تقبلوا عليا. انا اللي درتها لوليداتي هكا تنشاركها معكم. هانتوما شوفوا ديك الثومه، شوف تبارك الله طابت، عين عصرها هكايا ونحيد سميتو القشرة ديالها صافي. ولكن تيخص تغسلوها مزيان حيت تيكون فيها التراب، داك الجدوله ديالها من التحت تيكون فيها التراب، تيخص ترقد شوية مزيان في الماء كاع داك الحس يهبط. ايوا هنايا شاركت معكم الغديوه ديالي، غادا نشارك معكم العشيوه ديالي ان شاء الله بحول الله. حتى هي بطاطا، شوفوا البطاطا كيفاش كتجي محمرة، واحد الريحة كتعطي ديال الاعشاب ما نقول لكمش عليها. هنايا كنشد اوراق الزبدة كنسرحهم في الطاوه هذه، تندير عبارها وكنرش عليها شوية الزيت. كنجيب الفرماج، اي فرماج عندكم، المهم انا درت قياسي، نتوما اللي عندكم كثروا، انا كنجيب عشويه كندير عشويه. يعني لا جت واحد خلا داك ديال الصغار ديال 260 تيتباعوا، لا جبتهم كنقتصد عليهم، كنبقى ندير شوية بشوية، واللي عنده كثير يدير كثير. انا المهم درت عشويه على قياسي وصافي، باش كل مرة كندير شوية شوية. الا درتو كثير راه غادا تجيكم محمرة وغادا تجيكم نوع اخر، ولكن انا درت على قياسي صافي. هنايا البطاطا كنشدها خضرة كنقطعها حتى هي دواور صافي. ملي كنقطعها هنايا دواور كنستفها على هذا الشكل هذا، ضروري ديروها على هذا الشكل، وحده فوق وحده على اتجاه واحد. من كتبرمو ديك ال roulé كيجيكم ساهل. هانتوما في الاخر غادي تشوفوا الطريقة كيفاش كتكون. يعني هاد الطريقة هادي راه كيديروها صحاب المطاعم مشهورين، ولكن تيديروها بالشاورما. انا ما اش نقول لكم، بعيد على الشاورما، انا ندير على البودنجال. بارك عليا، فهمتوني؟ هما تيديروا الشاورما في وسط منها وتيبرموها، كتجي داكشي تيجي غزال. ايوا انا درت عا بودنجال، تبعوا معايا الوصفة. هنايا درت كملت هكايا البطاطا، عندي واحد البصله حتى هي شنفتها. المهم غنكمل ديك البطيطه كاملة اللي قطعتها كلها غنكملها في الطاوه، غنبقى نخشي هنا ونخشي هنا تنكملها صافي. كنوريك على ديك البصله هكا بيدي. صافي كندير شوية د الملح هنايا وشوية د الابزار صافي. كندير الفران، الفران تيكون سخون، ما كنغطيها ما والو، كنشعل عليها الفوق والتحت. الجهد اللي بغيتو ديروه، حيت هي اصلا كطيب داغي، يعني انايا الفران اكثرية كنكون دايرة مثلا كنكون دايرة على 300 في الحراره. هكا المهم غطيب من التحت، هي طيب من التحت ومن الفوق قد قد. صافي هنايا كندوز نشد بودنجال قيس اللي بغيتو، يعني لا كثير ولا قل. المهم انا درت قياس اللي غادي نعمرها من الداخل. درت ثلاثة د البودنجالات انا شوية كبار، قطعتهم هكايا مربعات وقليتهم، درت عليهم شوية طحين والملحه وقليتهم. ضروري ديروا البودنجال طحين باش ما يرفدش لكم الزيت ويجي ميدمه. انا كندير ليه الطحين باش ما كيرفدش ليا الزيت. صافي وها نتوما كتشوفوا الطريقة كيفاش كندير ليها، راه ما كتلصقش. هنايا راه باقا ليا سخونة، باقا كتحرقني، راه ما كتلصقش. شوف الطريقة كيفاش دايرة، راه كتجي شنو نقول لكم، تتجي غزاله غزاله غزاله. مع ما ادراكم ما ديروا فيها اللحم من الوسط، شاورما ولا شي حاجة هكا يديروها فيها الوسط، غتجي عاوتاني بطريقة اخرى وغتجي نكهة اخرى. انا المهم كندير على حاجة بسيطة، يعني على قد خلا على قد اللي غيديروها الدراوش، الناس الدراوش هكذاك. انا كان يعني شي حاجة صعيبة عليا ما كنترماش فيها، ولكن الا كان الموجود نديرها، علاش لا. صافي كنديرها هنايا وكنحيد هاد الكاغيط عليها هكايا، يعني كلشي طايب هنا. صافي غادي نقطعها وغادي نتعشاو. صافي كندير لوليداتي كل واحد الطرف ديالو في طبسيل، بغاو يدوزوه بالخبز يديروه بالخبز، بغاو ياكلوها هكاك ياكلوها هكاك. صافي هادشي اللي كندير ليه، وهذه هي العشيوه ديالي شاركتها معاكم. ونتمنى يا الحباب ديالي ما تنساونيش، الله يرحم لكم به الوالدين اللي شاف الفيديو وصل معايا حتى لهنا ما فيها باس يخلي لي داك like، الله يجازيكم بخير. هذاك like عيب باش يشجعني وباش يدعمني وباش لي يتابع هذا الفيديو على ناس اخرين. راه عارفين القنوات هاد الايامات ولا المشاهدات ولا كلشي طايح. ايوا دعموا هكا، يدعموا الناس اللي محتاجه الدعم في الصراحة. والله لا ما نكذبش عليكم، ما نقولش لكم ما محتاجاش، محتاجه like، محتاجه ال partage، محتاجه المشاهدة، محتاجه بزاف د الحوايج. انسان هكا يمتى يبغي يعاون وليداتو راه تيخصو الدعم، يعني ضروري تيخصو الدعم من اي ناحية تيخصو الدعم. ايوا الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم بها الوالدين، ما فيها باس، وركوا على داك like، الله يجازيكم بخير، الله يجعلوا لكم في ميزانات حسناتكم في هذه العواشر ان شاء الله يا ربي، ويرزقكم من غير لا تحتسبون. صافي هنايا نتوما شفتوا معايا الحشوه كيفاش دايرة، وشفتوا معايا الطريقة ديالها كيفاش دايرة، شفتوها. اللي جربها يخليها لي في التعاليق باش ما جربها، واش جربها بحالي بالبودنجال ولا جربها بالشاورما، باش ما جربتوها خليوها لي في التعاليق، الله يجازيكم بخير. راه كتجي غزاله وكتجي مقرمشه مقرمشه، تعرفوا شنو مقرمشه مقرمشه. جربوا هاد الوصفة وما تندموش. خليوا لي شي تعليق زوين الله يزيمكم، تشجيعات منكم، الله يجازيكم بخير. صافي هنايا كنكمل هكا يتقطع الولاد، كل واحد كندير ليه هكا في طبسيل بوحده. ايوا اللي وصل معايا حتى لهنايا نقول لكم فيديو مقبل ان شاء الله بحول الله، والسلام عليكم. ان شاء الله نشارك معكم شي فيديو اخر ان شاء الله بحول الله يكون ما احسن. انا كنحاول نقلب على الفيديوهات يكون واحد احسن من الاخر، ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم، ونكون هكايا يعني تحبوا فيديوهاتي وتحبوا القناة. الموريه كتجي فيه، كتجي فيها غزاله، كتجي غزاله غزاله. مازال الفرماج راك شفتوه ما كثيرش يعني بزاف، اللي كثر الفرماج بزاف عير ياكلها بعينيه مقرمشه، كتولي الموسيقى في فمو. والسلام عليكم، الى فيديو مقبل ان شاء الله بحول الله.